دابا السؤال الرابع، ندوز السؤال الرابع ان شاء الله. سوبوزون كو ديمونسيون ديال او كتساوي ديمونسيون ديال اف. واخا نعطيكم برهان على هادي انطلاقا من الكور اش كتعني زعما. واخا غتشدو معايا الكور ديالكم ديال ابليكاسيون لينيير صفحة 24. مكتوب هنا واحد كوغولير 3 4 3. Supposons toujours que E soit de dimension finie, soit F en application linéaire. Une application linéaire. Application linéaire de E dans F. L'application linéaire F est injective si et seulement si rang de F égale à la dimension de E. Alors, on a dimension de E inférieure ou égale à la dimension de F. Si F est surjective, alors F est de dimension finie et dimension de F inférieure ou égale à la dimension de E. Si F est bijective, فقط إذا كانت الديمونسيون ديال E كتساوي الديمونسيون ديال F. إذا الديمونسيون ديال E كتساوي الديمونسيون ديال F كيعني لينا بلي أنه هاد فونكسيون إي بيجيكتيف هاد F بيجيكتيف، ولكن هنا إي انجيكتيف. منها بيجيكتيف دونك انجيكتيف سيرجيكتيف هادو باينين زعما. إذا اف إيتان اندومورفيزم بالنسبة لهادي ميمكنش تكون اندومورفيزم واخا الديمونسيون ديال او كتساوي الديمونسيون ديال اف. علاش؟ لأنه قلنا بلي أن او وكا اف سون دي اونسومبل. دوكا ما قلناش بلي أنه واحد فيهم تيتان سوز اونسومبل في الآخر، ماشي ما قلناش بلي أن شي واحد فيهم داخل الآخر، قلنا بلي أنهم مفارقين ولا المهم يقدروا يكونوا كيما كانوا. داك الديمونسيون ديال او كتساوي الديمونسيون ديال اف خاصها خاص يكون واحد فيهم، خاص يكون هاد او ينتمي الى اف باش نقولوا بلي انها باش نقول بان هاد الاولى صحيحه. دونك سي نون با اندومورفيزم. اش كتعني اندومورفيزم؟ الناس ما عارفينهاش. اندومورفيزم يعني هاد اف كنتقل من او ل او ولا من اف ل اف، يعني ما كتبدلش مجال، ما كتبدلش هذاك لونسومبل كتبدلوش. اف اوبجيكتيف هادشي اللي قلنا ديمونسيون يقسم ديمونسيون اف. اف سيرجيكتيف بيانها اوبجيكتيف دونك سيرجيكتيف. ايماج دو اف كتساوي اف، هادي غتلقاوها في سيرجيكتيف. دابا الا كانت عندك شي فونكسيون سيرجيكتيف، الا كانت عندك سيرجيكتيف فهادشي كيعني بلي ايماج دو اف هي اف هادي الاخر اللي كنطلق اف. دابا كتبدا من او كتمشي ل اف، ايماج ديال اف هي اف بالضبط. انتقلوا دابا السؤال الخامس. supposons que dimension ديال او يخالف الديمونسيون ديال اف اي اف اي سيرجيكتيف. اف اي سيرجيكتيف ما كتعنيش هاد الشيء. علاش؟ ماشي هي الاولى ما عندهاش علاقه بالسيرجيكتيف، الثانيه ما عندهاش علاقه بالسيرجيكتيف. السيرجيكتيف رجعونا في الصفحه 24 غتلقاوها. سيرجيكتيف كيعني بلي الديمونسيون ديال اف inférieur ou égal à la dimension ديال E، يعني بحال هكا. اف اوبجيكتيف لا خاصهم يتساوي باش تكون اوبجيكتيف. اذا بقى لك اخر وحده هي ايماج دو اف كتساوي اف. قلنا لكم بانها اذا كانت سيرجيكتيف فاش كان بدا ايماج دو اف كتساوي اف. بالنسبه للسؤال 6 عندك انونسي لا تيوريم دو رونغ. تيوريم دو رونغ بدا حفظها صافي، حطها ديريكتومون. ديمونسيون ديال او ايكال لا رونغ ديال اف زائد ديمونسيون ديال تاع اف هي بي. صافي هي هادي. باقي لنا اخر سؤال هو 7. تو فيكتور اكس ينتمي الى اس كيف كوم ان كومبينيزون لينيير يونيك دو لا فامي جي. ايه حيت كل اليمون كينتمي ل او خصو يتكتب على شكل هاد الجي. المهم باعتبارها باز او باعتبارها فامي جيناتريس فقط، باعتبارها فامي جيناتريس دونك خصو يتكتب على شكل مجموعة من المعاملات، مثلا ا في جي ان زائد بي في جي دو زائد سي في جي 3 هكاك. هاديك كومبينيزون لينيير في الاساس. ثم ليماج دو لا فامي جي بار لابليكاسيون اف est une base de f. لا حيت هاد فامي جي عرفنا بلي انها جينيراتريس فقط ماشي باز. كون كانت باز هي نقولوا
نقولو هادي صحيحة، لكن ماشي باز. دونك فامي جينيراتريس فقط ما يعطيناش باز ديال اف. l'image d'une base de E par l'application f est une base de f. هي صحيحة ان l'image ديال واحد الباز في l'application f est une base، بحيث تكون هاد اف ابليكاسيون لينيير ماشي اي اف عجباتكم. ثم l'image d'une base de E par l'application f est une famille génératrice ديال l'image ديال f. تا هادي صحيحة لانه باز باش تكون شي حاجه، باش تكون واحد الفامي باز خاصها تكون فامي جينيراتريس اول حاجه، خاصها تكون نون لي، خاصها تكون ليبر. وبما ان حولنا باز تولي باز واحده اخرى، اذا هذيك الباز ضروري ما تكون فامي جينيراتريس وضروري ما تكون ليبر. دونك غتكون فامي جينيراتريس ديال ايماج ايماج دو اف في الاساس غتكون باز ديال اف، ما تكون فامي جينيراتريس حيت هي باز. وهنا نكون سالينا هاد كيسيون دو كور. دابا ندوزو الجزء الصعب من الفرض اللي هو بولينوم، اللي هو بارتي جوج بارتي تروا، اللي فيهم الفهم ماشي غير المهم فيهم الفهم. اذا نبداو ان شاء الله. عندنا لي بولينوم لي فراكسيون راسيونيل، هذه اول درس بدينا به اصلا دخلنا لافاك، قرانا لي بولينوم وقرانا فراكسيون راسيونيل. وبالمناسبه درت ليهم ريزومي بقات لي جاوبهم ان شاء الله. المهم راه كاينين. اوكي اذا هادشي غنخدمو براتيك ان شاء الله حتى هو باش تفهموا وتعرفوا كل حاجه منين جات. اذا سوا بي كنتمي لكادو اكس. بي سي ان بولينوم طبعا défini par P de x égale à x moins 3 puissance de n زائد x moins 2 puissance n moins 2. كنظن واقيلا بلي عقلتو على هاد التمرين في تيدي، كاين في تيدي هاد التمرين بالضبط، كاين في تيدي كيقول لي déterminer le reste de division euclidienne noté R du polynôme P par le polynôme d de x égale à x moins 2 au carré. هاد التمرين كاين في تيدي. المهم انا غنديرو براتيك باش اللي ما عرفوش يعرفو واللي يعرفوا. المهم اذا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. معكم عزيز من قناه عزيز. اذا غنديروا ديمونستراسيون ديال الاولى. اش عندنا بي دي اكس كتساوي اكس موان 3 بلس 2 زين بلس اكس موان 2 بلس ان موان 2. هادشي اللي عندنا. وقلنا شنو هو اغلي اكس ملي نقوم بالقسمه ديال هادي على واحد بولينوم اللي هي دي اكس كتساوي اكس موان 2 البيسونس او كاري. اول معطى اللي غنتبهوا ليه هنا الاخوان هو ان اغلي اكس الدوغري ديالو كيكون صغر من الدوغري ديال دي اكس. دونك ناخدو اغلي اكس كتساوي ا اكس زائد بي. الدوغري ديال هذا هو جوج كما تشوفوا معايا، هو جوج عطيك هنا اكس كاري. الدوغري ديال هذا هو واحد، هنا اكس اس واحد صافي. اذا هاد بي لي اكس الفوقانيه هنايا كيفاش غتكتب؟ بي لي اكس غتكتب على الشكل دي اكس فوق واحد كيو اكس خارج زائد ار اكس صافي. نعوضو كل واحد بقيمته ونشوفو اش غيعطينا. عندنا بي ل اكس هي اكس موان 3 بلس 2 زين بلس اكس موان 2 بلس ان موان 2 كتساوي اكس موان 2 بيسونس ان في كيو اكس مجهولة، لكن ار اكس كنعرفو بلي عنها اكس زائد بي صافي. دابا المشكل عندنا هو نحدو هاد ا و بي. كي غنديرو ليها واخا الا فكرنا كاع وفكرنا مزيان غنقول باننا غنعوضو جوج هنا.
واخا نعوضو جوج نديرو إكس كيساوي جوج، إذا تعطيك هنا جوج أ زائد بي، جوج أ زائد بي كتساوي شحال كتساوي؟ هنا عطيك صفر، جوج ناقص جوج هي صفر، إذا هادي كاملة مشات. هنا عاوتاني جوج ناقص جوج هي صفر، هنا مشات. غتبقى ليك هادي جوج ناقص تلاتة أس دوزيام، جوج ناقص تلاتة هي ناقص واحد، ناقص واحد أو كاري نديرو هادي أس جوج أس إن، أو كاري ناقص واحد أو كاري هي واحد، وواحد أس إن هي واحد، إذا هي واحد ناقص جوج هي ناقص واحد. ولكن هاد المعطى غير كافي باش نلقاو هاد أ و بي. إذا أشنو الحل دابا؟ الحل اللي غنفكر فيه بعدا أنا وهو نقوم بالديريفي ديال هادي، نقوم بالديريفي ديالها. إذا الديريفي ديالها هي ندير قوسين، هي دوزين في إكس موان تروا أس دوزين موان زان زائد إن فوا إكس موان دو أس إن موان زان موان دو إتيكال، غيساوي لنا إن فوا إكس غيساوي لنا دو فوا إكس موان دو على بويسونس أن فوا كيو دي إكس زائد، حيت هنا عندك جوج بولينومات بحال قلتي إف جي بخيم، زائد هادي في الاشتقاق ديال كيو إكس بحال هكا، عاد زائد أ فين مشات بي، بي سيتون كونستونت كتحيد بالاشتقاق، إذا بقى لك أ. نجيو عاوتاني نديرو إكس كيساوي دو، هادي غتمشي لزيرو، هادي غتمشي لزيرو، هادي غتمشي لزيرو، يبقى لك هذا هذا وهذا. إذا أ كتساوي شحال؟ غنلقاو أ هنايا شحال كتساوي؟ كاين هاد الجي هادي صفر هادي صفر، إذا كتساوي إلا عوضتي هنا جوج، جوج ناقص تلاتة أس دوزين موان زان، واخا نكتبوها بحال هكا، هي دوزين فوا جوج ناقص تلاتة أس دوزين على جوج ناقص تلاتة ناقص جوج، باينة؟ جوج ناقص تلاتة هي ناقص واحد، ناقص واحد أس جوج هي واحد، واحد أس إن هي واحد على ناقص واحد، إذا نعطيك هنا واحد وستين موان كيمبليكينا بلي أن أ كتساوي ناقص دوزين موان دو، ناقص دوزين موان دو. أوكي دابا نمشيو نعوضوها في الأولى، و آسف خطأنا، مكايناش دو هنايا نسيت ندير فيها، غتعطيك موان دوزين، مكايناش دو هنايا، اعتذر على هاد الخطأ، مكايناش دو هنايا. نمشي في الديريفاسيون حيت هي كونستونط خاصها تمحى، إذا أ كتساوي موان دوزين. دابا عندنا جوج غولاسيونات نحطوهم هنايا، الغولاسيون الأولى هي أ إيكال أ موان دوزين، الغولاسيون الثانية هي جوج أ بلس بي إيكال أ موان زان، صافي. إذا من هاد جوج غولاسيونات نقومو بتحديد أ و بي. إذا أ حددناه ها هو، غنمشيو دابا نعوضوه هنايا، تعطينا جوج في موان جوج إن بلس بي إيكال موان زان، لي هي بي إيكال كاتر إن موان زان. إذا بي كتساوي كاتر إن موان زان، حسبتو هادي. واخا الإخوان، إذا إغلي إكس، صافي حنا لقينا إغلي إكس، إغلي إكس هو موان دوزين فوا إكس زائد كاتر إن موان زان، هذا بي وهذا أ، صافي حنا لقينا الغولاسيون الأولى. إذا لقينا بلي أنه إغلي إكس يتكتب على شكل أ إكس زائد بي. طبعا هذا الفرض مفيهش شحال من خيار اللي هو صحيح، يعني مقالكش كتب
كلشي واحد ولا جوج ولا ثلاثة ولا ربعة. إلا كانوا كاملين صحاح كلشي هم بعض، كان واحد فيهم صحيح كلشي واحد صافي اللي كاين. إذا لقينا بلي أن إغ إكس كتساوي أ إكس زائد بي ليكوال أ و بي كينتمي لإغ، إذا الأولى صحيحة. الثانية الثالثة خطأ اللي لقينا وهي هاد إغ إكس هاد إغ إكس الأخرى، إغ إكس لقيناها كتساوي موان دوزين إكس بلس إغ إن موان زان. نتمنى تكونوا فهمتوا الطريقة اللي درت والشرح يكون مزيان إن شاء الله.